السلام عليكم متتبعيني على قناة شمس هوات اوفيسيال. نتمنى انكم تكونوا بخير وعلى خير وتكونوا في صحة جيدة يا ربي، وان شاء الله يا ربي نبدا انا وياكم نوجدوا ان شاء الله هاد لا طارت هادي الطارت او سيترون. آه، طارت كتجي لذيذة بزاف وكتجي لاباط ديالها كتجي ممتازة. هاد لاباط عادة انا كنستعملها حتى في ليكيش. ودابا غنبدا انا وياكم تشوفوا، نبدا انا وياكم مقادير وانتم تعتمدوها في الملح وفي الحلو. هنايا عندي 200 غرام ديال الدقيق. انا غربلتها من قبل كنت دايراها في الزلافه، داكشي علاش عاودت تحبات. غندير عليها 3 المعالق ديال السكر، ولا غتحتاجوها للكيش ما ديروش فيها السكر. في عود السكر ديروا شويه ديال الملحه، وهنا 100 غرام ديال الزبده. انا عابراها قبل باش تجيني عابره الطحين والزبده من قبل باش يجيوني قد وكنت خليت الزبده برا باش تاخذ حراره المطبخ. وهنا غنبقى ندير نرمل داك الزبده مع الطحين. نبقى نرملها هكا، يا اما بمعلقه ولا بليدين. هما بليدين حسن، انا استعملت المعلقه معليش. انتما كتشوفوا النتيجه اللي وصلت ليها، كترمل كيولي ديك الزبده كلها كيلبسها الطحين كيف ما كتشوفوا مرمله. ودابا غادي نحتاج بيضه كامله باش نجمعها. العجينه هادو هما 3 الحوايج اللي فيها: طحين، السكر، عفوا، طحين، الزبده، البيض. بغيتوها حلوه كتزيدوا السكر، بغيتوها مالحه كديروا الملحه. كيف ما كتشوفوا نجمعها، ماشي نجمع ولكن ماشي ندلك، غير نجمعها هكا، نجمعها في يديا بلا ما ندلكها. نحاول نجمع العجينه كلها ما تبقاش عندي في صباعي لا والو. نجمع مزيان. ديال النتيجه اللي انا بغيت. نجمع كلشي داك العجينه اللي بقات لاصقه ليا في يديا. صافي. ودابا غادي ندير لها السلوفان بلاستيك غذائي، غنديرو وغادي ندخلها للثلاجه ترتاح. خاصها ترتاح على الاقل واحد 4 ساعات حتى كتدير. كيف ما كتشوفوا راه ماشي قاصحه وماشي جاريه هذا. ها هي من بعد ما ارتاحت عندي عجينه، انا هنا بغيت نسرحها فوق ورق المطبخ باش تسهل عليا. بعض المرات كنديرها ديريكت في المول وكنبقى كنسرح، ما في الحقيقه ما كتجيش مسرحه 100% مزيان. كتبغي وقت بزاف باش تسرح في المول. ما غنسرحها هكا فوق الورق المطبخ. قاد هاد الجناب باش ترجع عندي شويه دائريه. نكمل.
نكملها كتورق وتولي على الحجم ديال المول. وهنا انا المول اللي عندي دهنته من قبل كما كتشوفوا، هو هذا دهنته من قبل، وغادي نقلبها فوق منه بهذه الطريقه. ودابا غادي نقادها بيديا، نقاد مزيان داك طلع الجوانب عفوا الجناب ديال المول بهذه الطريقه. ملي كتكون مورقه دغيا كتسهل، غير كتعاود كتقاد بيدك وصافي. كتجي هشيشه وبنينه هاد لاباط بزاف بزاف. نتمنى انكم تجربوها. بقى هكا ندورها حتى نقاد كلشي. ودابا غنحتاج فرشاة ونبقى نتكها بهذه الطريقه، ماشي نتقب، ولكن غير كنتك، ولكن ما كنهبطش داك التقبه للمول، غير كنجيبها مجنبه غير باش ما تنفخش. كيف ما كتشوفوا ما كنتكش الفرشاة بزاف، ما كنتقبهاش حتى كيهبط هذاك باش ملي نخوي داك الخليط ما يهبطش ليا المول. صافي نكملها كلها بحال هكا والجناب. وهذيك الساعه كيبداو كيبانوا شي بلايص الوسط ما متكوكينش، كنعاودو حتى هما نسكوهم مزيان بحال هكا حتى كنكملها كلها بهذه الطريقه، ونبقى تنكملها كامله. ودابا من بعد ما دخلت لاباط ديالي للفران ندوزو نصايبو العمارة. عندي هنايا 4 ديال البيضات، غادي نعزل الصفر بوحدو والبيض بوحدو. هنا طاح ليا شويه ديال الصفر نحيدو. هكا تنكمل هاد 4 البيضات كاملين. صافي ودابا حيت هادشي وندير شويه ديال الملحه في هاد البيض ديال البيض اللي غنطلع ونخليه. وهنايا غادي ناخذ هنايا داك الحامضات، دوك 3 ديال الحامضات حكيتهم. انا كيعجبني داك الزيت ديال الحامض لانه اصلا فيتامين سي وشحال من حاجه مهم بزاف. وهنايا انا عصرت دوك 3 الحامضات. انا هنا كنت دايره حامضه شي شويه كبيره، لا نتوما ديروا 3 الحامضات قد 3 الحامضات موين قد
باش يلا كيجيو مع نيسلي هما هادوك. ونحل هاد الحك ديال نيسلي كله نخويه هنا. صافي نبدا نخلط. لا يمكن غيخصني نجيب فويل لان سباتول ما غاديش تحرك ليا مزيان. نحركو هكا. لا ما غاديش تحرك ليا مزيان. ونحركوه مزيان مزيان. كل حاجه كتبغي حاجتها. سباتول ما حركاتش. ها هو الخليط ديال النيسلي والبيض والجد. ندوز نضرب بيض البيض باش نحصل على المورانغ. انا كتعجبني بالنيسلي، وكاين اللي كيصايبها بالنشا. انا كتعجبني بالنيسلي. نتوما لا الا كتفضلوها بالنشا راه مع هذاك ثلاثه الحامض كتضيفوا ليه السكر وكتزيدوا معاهم النشا. نفس الشيء هنايا. ها هو وجد ليا البيض ديال البيض غنحتفظ به. وما ننساش هذا لاطاغ ديالنا في الفران. انا دابا وجدت لها كلشي، وها هي وجدتها. خويت فيها هذاك الخليط الاول ديال النيسلي والحامض والبيض، وغنرجعها للفران بين ما جمع راسو شي شويه هذاك الخليط فوق منها، ونعاود نجبدها. وها هو من بعد ما جمع راسو دخلته الفران ما كاملاش 10 دقائق جمع راسو. دابا غنحط عليه هاد المورانغ. غنحاول نقادها غير هكاك. انا كتعجبني عشوائيه. نتوما تقدروا ديروها في لابوش وتزوقها كما بغيتو. انا كتعجبني هكا بفرشات. غنبقى نسرح فيها بشويه بشويه، حيت بعض المرات ماشي كلشي كيكون عنده لابوش. اللهم يكون حتى هكا عشوائي راه زوين. تعجبني تجي مشوكه من الفوق بداك الديكور مشوكه وكل واحد وشنو كيفضل. ونبقى بحال هكا تنكملها كامله. ودابا نبقى نقاد فيها هكا فرشيط بحال الا كنشوك فيها ونزوقها في نفس الوقت. بحال هكا كامله نمشي معاها. ودابا من بعد ما ساليت هذا غادي نحتاج نرش عليها شويه ديال السكر باش دغيا كتحمر من الفوق. معلقه ديال السكر نرشها عليها من الفوق، لان اصلا داك المورانغ انا ما دايرهش ليه السكر، وكيف ما شفتوا ما درتش السكر في الخليط. وها هي من بعد ما تحمرات كتجي على هذا الشكل، وكتجي لذيذه بزاف. نتمنى انكم تجربوها وتنال الاعجاب ديالكم.
ونتلاقاو ان شاء الله في وصفة واحدة اخرى. نشوفكم على خير يا ربي، في امان الله.